الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أولا أنا أشكر الله تبارك وتعالى على أنه وفقني أن ألقي عليكم خطبة وجيزة حول موضوع رسولنا لا يحتاج إلى شهادة العظماء، بل إن عظماء التاريخ في حاجة إلى شهادته صلى الله عليه وسلم. يسرني أن أقف اليوم لأتحدث عن الشخصية العبقرية، فعليكم أن تصغوا إلي آذانكم واستمعوا لي بكل استماع. أيها الإخوة، هذه الكرة الأرضية والمجموعة البشرية شهدت منذ بدء الخليقة عددا هائلا من رجالات العلم والمعرفة والعزم والإرادة والإصلاح والبناء، فقام فيها فلاسفة مصلحون ووطنيون وأصحاب الحروب والملاحم ورجال الفن والإبداع وأمراء الأدب واللسان وسلاطين أسسوا إمبراطوريات وحكماء أنشأوا حضارات وعلماء وضعوا علوما وفلسفات ومغامرون اكتشفوا قارات، أو قل إذا شئت إنها روضة غناء وجنة فيحاء صنعتها يد الله سبحانه وباركتها وقدرت فيها أرزاقها ومواهبها، فترى فيها كل نوع من الزهور والورود وكل لون من الأشجار والثمار، ولكن أي فرد من أفراد هذه المجموعة وأي زهرة من زهور هذه الجنة لم تأتي بما أتى به سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. فقد جاء بكتاب معجز خالد عجز أبناء الإنسانية كلها. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. وجاء بسنة عطرة خالدة جامعة شاملة مكتملة ناضجة وضاءة مشرقة حلوة سائغة لا تجد مثلها في سيرة نبي من الأنبياء، فضلا عن سيرة عظيم من عظماء التاريخ، واتسع نطاق رحمته وسحائب جوده ورأفته الكون كله والعصور كلها والأصناف البشرية بأسرها والأجيال القادمة برمتها، حتى سمي رحمة للعالمين، وبعث في زمن صوره كتاب الله بقوله: ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس، فأخذ بحجز الإنسانية الراكضة إلى النار المتساقطة في الهاوية المتلهفة إلى الجحيم والعذاب الأليم، فأنقذها بنور من ربه وتأييده وتوفيقه ورعايته وتوفيقه من هذا الانتحار العام ومن هذه الشقاوة التي ما بعدها شقاوة ومن هذه الخسارة التي ما بعدها خسارة. أيها المستمعون الكرام، هذا النبي العظيم يمتاز بثلاث خصائص كبرى لا يدانيه فيها أحد. الخصيصة الأولى كتاب الله تبارك وتعالى، والثانية سنته صلى الله عليه وسلم، والثالثة حفظ أمته صلى الله عليه وسلم عن الضلال العام والفساد الشامل، ووجود طائفة قائمة بالحق لا يضرهم من خذلهم حتى تقوم الساعة. أيها الإخوان، أما الأولى فهو الكتاب الذي حفظه الله من التحريف والتغيير ومن الضياع والنسيان ومن اختلاف في المحكمات والبينات، فقال تبارك وتعالى: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. وقال أيضا: إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه.
ثم تحدى الجن والإنس قائلا: قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. وقد تحققت المعجزة وظهر الحق كفلق الصبح، وثبت من آياته وتنبؤاته أنه ليس من كلام البشر وليس من كلام نبي أمي. فأيها الإخوة، علينا أن نتمسك به ونعمل به. فأنا أكتفي بهذه الكلمات. السلام عليكم.